السلام عليكم، مرحبا بكم بقناة مطبخ قامة. نرحب بكم كامل، نقول لكم مرحبا بكم عندي في القناة. اليوم جيتكم ببنة السمان حلوة تقليدية اللي هي شرك ولا الكعك مسكر، يعني نفس العجينة. يجي يذوب في الفرن. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتشوفوا الفيديو الاخير، ودوك ما نطولش عليكم باش نخليكم معايا الفيديو. نبداو بسم الله. هنايا عندي 3 كيلات تاع الفرينه، والكيل اللي حبيتو عبرو بيه، انا عبرت بالغرفيه هذه تاع الشربه. هنا واش وسيت يعني الزبده تاع التوريق، خلطتها مع السمن، واللي قعد كيله غير شويه وسيتها زيت، والزيت منوعيه مليحه. يعني كيله تاعكم وسيوها كيما عبرتوا الفرينه، والفرينه عبروا كيله تاعكم غا. هنا مغرفه كبيره تاع حليب بودره، مغرفه كبيره تاع سكر كلاص، مغرفه صغيره تاع لافاني، ورشه الملح. وهنايا عندي بين الماء والمزهر، الماء والمزهر. هنايا قلت لكم 3 كيلات فرينه كنت صيرتهم، والكيله قلت لكم عبروها اي غا، يعني كاس بول، نتوما الكيل اللي حبيتو عبرو به. هنا بالنسبه للتحضير حاجه سهله، وسيت هذيك حليب بودره، لافاني وسكر كلاص. يعني سكر كلاص ما تكثرش فوق مغرفه كبيره هذه. هنايا كي خلطت كلش، وسيت هذاك العيدان تاعي اللي كنت ذوبته وخليته يبرد. قلت لكم الكيله تاعكم اللي تقعد شويه ديروا الزيت، ما ديروش بزاف الزيت. يعني عبروا الزبده، يعني تاع التعوريق مع السمن، خلطوهم وخليوهم يذوبوا، ومن بعد الكيله اللي قعدت لكم وسيوها زيت. وهنا نبسس كيما راكم تشوفوا، تبسس لازم بسو مليح بيد وحده، ومن بعد ندخلو بين الماء ولا المصهر. هذه هي. حنا ندخلو مليح ومنحاولوا العجينه تاعنا ما نعجنوهاش هكذا. أنا تشوفوها تقوليها تلمت، بصح لا لا خصها الماء هكذا حتى نلمها. هكذا نتحصل على العجينة تكون رطبة. لاحظوا القوام تاعها طرية. أنا كي نوسيها هكذا ما تشققتش، نعرفوها اللي دات حقها تاع الماء والمصا. هكذا لاحظوا. والعجينة تاعنا لازم لها تريح، على بالكم هذه نغطيها ونخليها تريح ساعة ساعتين قد ما تريح لاباط تاعنا قد ما مليح. هكذا نغطيها بالفيلم اليمونتيغ ونخليها تريح، ميم لو كان توزيوها الصباح ولا عشية تخدموها ما عندها حاجة، قد ما تريح قد ما مليح. بالنسبة للوز، هنا 3 كيلات اللوز كنت حمصتهم ورحيتهم. كي رحيتهم في الغوبو، زدت ضفت لهم هذيك نص كاس تاع السكر، خاطر انا دايما اللوز ولا اي حاجه نرحي السكر مع في الروبو، نخليه يتسرحى مليح. عبرت 3 كيلات. هنا وسيت من غرفه صغيره كما كنتو تشوفوا تاع لا مارغارين، ووسيت لافاني وشويه تاع قرفه هكذا، باش نقعدوا في ديك البنه تاع زمان. نخلط مليح، لازم نضيفوا لا مارغرين باش هذاك الحشو يجينا بنين ويقعد دايما طري ويتداير. هكذا نخلط مليح ونضيف له المزهر، والمزهر نضيف له غير شويه، ونقعدوا نعجنوا في لافاغ تاعنا، ماشي غير نكبوا حتى يجي لنا لافاغ. لا لا، نكبوا بشويه خاطر بالخف يتلم لنا. من المهم تدلكم مليح هكذا باش تحصلوا على لافاغ تكون مليحه. راكم تشوفوا ضفتو في الاول غير شويه، وقاعده نتلك حتى تلمت لي لافاغ تاعي. هنا خليت لكم كامل المراحل باش تشوفوا. راكم تلاحظوا كيفاش راني نتلك فيه، قد ما نتلكوه هو يتلم. ونخلي لافاغ كيف نواسيها ونخليها تريح. لافاغ كيف لازم لها تريح باش تخرج معسله. وهنايا بالنسبه لاباط كنت وزنتها 35 غرام هكذا، كاين يوزنها 40 وكان يوزنها 35، وزنتهم كامل وغطيتهم فيهم اليمونتيغ كيما راكم تلاحظوا فيهم. وبالنسبه للوز انا ما نوزنش، واللي يحب يوزن يوزيها اللوز 20 غرام. انا لويتهم وحطيتهم. وهذه كانت في الليل، هذيك الشعره كي اللي شفتوا معايا كنت دوزو نتو في النهار، وفي الليل كملت المراحل. هنا حكمت لابا تاعي، لاحظوا كي تريح يعني تعطين قد ما تريح قلت لكم لابا قد ما مليح هكذا. هنايا لافاغ تاعي قلت لكم انا ما وزنتهاش، هكذا نحكم البودان وراهي طريه معايا لافاغ، ما تلصق ما والو. نحل لاباط تاعي هكذا، نرققها مليح وندير هذيك لافاغ وندورها
هنا راني نواسيكم في الكعك هكذا، وندور هكذا ندورها ونغلق الكعك تاعها هكذا، نغلقو مليح، نسويه مليح. واللي ما يعرفش هاد الطريقه ينجم يدير بوشون تاع قرعه تاع الكازوز في الوسط ويغلق الحبه تاعو تاع الكعك هكذا، خاصه المبتدئات بالك كي ما يعرفوش ديروا بوشون في الوسط وغلقوا الكعك تاعكم. واللي موافق تخدم بلا بوشون نغلقوا الكعك هكذا. انا نوري لكم لازم تحلوا لاباط تاعكم رقيقه ونلويوها هكذا، يعني ماشي رقيقه كامله، ونلويوها ونبسطوها نحلوها هكذا كما كنتم تلاحظوا. يعني لاباط كانت هايله وريحت معايا. نغلق الكعكه تاعي هكذا ونحطها في السنيوه. انا كنت بعد ما كملت العشاتي غسلت موعني وقاعده ندير معكم هذا الفيديو تاع الشراك ولا الكعك هكذا. نغلق مليح الحبه ونستويها مليح باش تجي الشكل تاعها دائري هكذا، ونحطها في السنيوه. وهنايا نواسي معكم الشراك يعني انا لا فقس اللي مولفه ندير عيني ميزاني هكذا. هنايا الشراك حاولوا في الوسط خليوه خشين ورقوا شويه في الطرف، ما ترقوش بزاف باش ما يجيكمش يابس. لاحظوا كيفاش نغلقوا الحبه تاعنا. ودائما كي نرفدوا العجينه دائما نسخنوها في يدنا باش نحطوها في البلون طرافاي. يعني الفيديو راه واضح هكذا. نرفد لافاغس هكذا حتى نكمل كامل لاباط اللي عندي. وهنايا كي كملتهم كامل لاحظوا الكعك كيفاش جاني والشارع كيفاش جاني. هنايا نبيكيهم ونبيكيهم كامل باش يخرج هذيك الهواء اللي دخلتهم لداخل، ونغطيهم ونخليهم حتى الغد منك باش طيبتهم. هذه لازم تخليو لاباط يعني الكعك ولا التشارك ولا العرايش يباتوا باش غد منك طيبوهم. وهنا كي طابوا لي داو هذا اللون كما راكم تلاحظوا. لازم يطيبوا لكم مليح ما تخليوهمش خضر، خليوهم وما تخليوهمش يحمروا باش ما يجيكمش يابسين. خرجتهم للفوق وخليهم يبردوا. وهنا في الليل كيف الغد منك في الليل وسيت شكاره ونص تاع سكر كلاص ووسيت باكي تاع لافاني كيما شفتوا معايا باش كي ناكلو هذيك التشارك ولا الكحك يجينا بني. ونصير سكر كلاص 2 قطرات نصيرهم. وهنايا حكمت عبار تاع الماء زهر وسيت لهم غرفه كبيره تاع سكر كلاص ووسيت لهم غرفه كبيره تاع الفارينه باش كي ناكلو الحبه تاعنا تاع التشارك ولا الكحك ما يحبطناش هذاك السكر كلاص يقعد شادد فيه. وهنايا نواسي هذيك التشارك ولا الكعك ولا هكذا نواسي في هذاك الخليط تاعي ونقطرو مليح. قلت لكم نتوما السكر كلاص حاولوا صيروا 2 قطرات وما تنساوش تواسيو معاه لافاني هكذا. انا نوريكم غير الحبيبات كامل ما نوريكمش كلش. انا مانيش عارفه اللي في الليل كامل راه يبان يعني هذاك التشارك طايب بزاف. هو لا طيبته بيض كما شفتوه في الصوره هكذا. انني نحي زياده تاع سكر كلاص ونحط الكعك والتشارك هكذا ونغطيهم مليح بالسكر كلاص ونخليهم واحد 10 12 دقيقه هما اللي يريحوا في السكر كلاص. في هذه المرحله تحبوا تواسيو هذا السكر كلاص في الساشي تنجموا تواسي. هي جاي لي كميه صغيره ماشي بزاف درت في الطبسي هكذا عريض وديت تكون كونتيتي كبيره نواسيهم في الساشي ونغطيهم ونخليهم 10 12 دقيقه باش هذاك السكر كلاص يشد فيهم. كما كنت تلاحظوا نغطيهم مليح ونخليهم. انا كنت شليت يدي
ووسيت حاجه اخرى ومن بعد وليتي ليهم. وانا كي يح واحد 12 دقيقه خليتهم كيما راكم تلاحظوا، شدت فيهم سكر كلاص هكذا. نحاول نحي كامل زياده تاع سكر كلاص، ما تخليوش الحبه تكون فيها بزاف سكر كلاص يجيكم يابس. وهنايا الحاجه اللي شفتها ما يعني ما شفت فيها سكر كلاص نعاود نواسيها، بصح ننفض سكر كلاص. لاحظوا كيفاش نواسي، يعني المرحله كيف مهمه هكذا. لازم نحي ليكسي تاع سكر كلاص. هنايا كي نضبط مليح نعاود نحي سكر كلاص هنايا، وفي الاخير نحكم سكر كلاص تاعي في الصفايه وننضو هكذا من الفوق باش يجي الشكل تاعو جميل. انا مام الحبه نشوفوها ما شدتش مليح نعاود نواسيوها فوقها سكر كلاص، بصح لازم ننفضوها ما نخليوهاش خشينه هكذاك. هكذا كما راكم تشوفوا راني زدت سكر كلاص بصح ومن بعد نعاود ننفضو. ها نعاود نحي كامل داك السكر كلاص. ها نحيتو ونعاود نواسيلو رشه خفيفه بالصفايه ونحطوه في السنيوه باش ينشف. انا كيف كي خليته ينشف خليته ليله كامله، يعني خاصه سكر كلاص واعر في رمضان ما نواسيوهاش في النهار نخافوا ليه يدخل في حلقنا. الوغ كامل المراحل واسيتهم في الليل حتى نكمل كامل الحبيبات اللي عندي. وماذا بكم سكر كلاص يكون من نوعيه مليحه. وهنايا بعد ما ريحوا ليله كامله نشفوا الغد من داك الصباح كملت معكم الفيديو. وسيتهم هذاك لا دونتيل وسيتهم في الكيسات باش يجي الشكل تاعهم جميل. وكيف نفس العجينه تنجمو تواسيو بها العرايش اللي نواسيوهم بالطليه. هذه هي كيما راكم تلاحظوا فيهم يجي الشكل تاعهم جميل. والحبانين نحكمها يعني تذوب في الفم، يعني تبعوا كامل الخطوات والمراحل ان شاء الله تنجحوا فيهم. لاباط تجي خفيفه وسهله التحضير. نتوما المبتدئات اللي عمرها ما دارت دير كونتيتي صغيره ودير بالكاوكاو، يعني تجربوا بحاجه صغيره. وما تنساوش كي تروحوا ترحيو اللوز ولا كاوكاو ريحوا معاهم هذيك السكلاص باش يجيكم معسل. هذه هي يعني هذا هما الشرك ولا الكعك اللي حضرته معاكم. لاحظوا الحبة كيفاش تجي، وزيو حبة متقونة ووزنوا باش تجيكم على حبة وحدة. وجا ما شاء الله تحل الحبة يعني تجي مبسة ويجي بنينة وداك الحشو طري بزاف. تبعوا كامل الخطوات والمراحل تنجحوا فيه ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما عليكم غير تواسيو جيم. واي وحده جربت الحلوه تاعي تكتبها لي في التعليق قولوا لي كيفاش جاتكم. وان شاء الله تواسيو لي جامنا الفيديو وتشاركوا في القناه. خليت لكم لهنا واحد الفيديو اخر ونقول لكم صحه فطوركم وصحه سحوركم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.